بسم الله الرحمن الرحيم إن وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما سبحان الله. وكان الإنسان عجولا. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا والأرض وما طحاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو